قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم مغني ملوش في الحب، فبيقابل بنت بتحلم برومانسية في حياتها وبتشتغل عنده، فيا ترى يقع في حبها ولا ايه اللي يحصل؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع مون اللي بيقرر انه يوقف شين من انها تمشي، وعاوز انها تفضل معاه في بيته الليله دي، وبتكون مصدومه كتير من اللي حصل علشان مفكر انها رايحه البيت دهونغ، وبيفضل ماسكها وبيربط لها الروب، وهي مش فاهمه هو بيعمل ايه اصلا، وبيعرفها في انه مش راجل خطير بس غامض، وبتكون عايزه تعرف عنه كل حاجه بس لازم تروح البيت الاول، وشايف انها تتصالح مع عيلتها، وبيفكر في انهم يبقوا يناموا المره الجايه سوا، وده بيخليها مرتبكه جدا، بس بيكون قصده على انهم يبدلوا المنازل عشان يثبت ليها انه يستحملها في كل حاجه. ومن هنا جيم بتراسلها وبتعرف انها مش هتاخد لحمه وبتمشي، وبتكون كانت عايزه يوقفها وهو ما كانش عايزه تمشي اصلا، فبتروح البيت وبتلاقي ان الاكل خلص وهم سكرانين، بس وانغي بتكون هي اللي خلتهم كده، وعلشان كده جيم بتديها صوره ابوها وهو صغير، وبتكون بتحبه فعلا وعاوزه تتكلم معاه مش عن ابوها، علشان هي زي مفكره انها مش من عيله، فبتعرف انها كانت مفكره انها مش طايقاها وتبعدها عنهم، بس وانغي بتطمنها عشان هيبقوا مع بعض على طول وبيهزروا، وفجاه سوجين وجين بيجوا وبيكونوا فاقوا من السكر اللي هما فيه، وبتتاسف لسوجين على اللي عملته ومش عايزاه ترتبط بالرجاله الواطيين اللي زيهم كده، علشان وانغي بتقلق عليهم على طول وعايزاهم يعيشوا حياه كويسه، وبتبكي وسوجين بتهون عليها وعايزه ان بنتها الكبيره تكون كويسه وانها تعتمد عليها، وكمان شين بتقوم تقول انها ممكن تعتمد عليها برضه، وعلشان كده جين بتقوم تحضن فيها على طول، فبيعدي الوقت وشين بتروح تشوف مهام دهونغي ليها ومش عارفه ترسم ده ازاي، وفجاه بيجي بالها تقرب منها وشايف انها محبوبه وحلوه جدا ومش عايزه تتاثر منه وتكون طبيعيه عادي، فبيعدي اليوم مع مون اللي بيروح لابوه يون وبيكون حابب يكون في المشفى على طول على الرغم انه بقى كويس، وبيكون قاعد وبياكل اي حاجه وبيزيف مرضه عشان يفضل موجود، وبيعرف ان لو حزين يقدمه لست تانية، فبيعرفه انه اتعقد من الستات بسبب امه اللي شايف انها وحشه، وده علشان سابتهم بعد ما اخدت المال، وازاي كانت مهمله كده، وبيفكروا باللي كانت بتعمله مع مون، وبالفعل بيفتكر وقت ما عرف ان امه كانت في علاقه مع شخص تاني وتمشي من معاه وهو كان رافض، وقتها بيجري وراه واتجرح صابعه ولسه بيعاني ومش قادر ينسى الموقف ده خالص، فبنروح لاستقبال شين لدهونغ والبنت دي اللي عرفته بتشنغدام واللي اسمها ليلة شو، وهي بتروح ترحب بيهم اصلا، وهي بيعرف انه بيزين شجره الكريسماس، وبيكونوا فرحانين كتير والكل متجمع ومستني العرض خاص باضاءتها، ومون بيفضل مركز مع شين وهي فرحانه بيها وبيكون بيحبها وحزين، ودن بتلاحظ ده بس حزن مون جاي انه خايف لا تكون زي امه اللي هربت وسابته، وبيقرر انه ياكل ويشوف اول رساله طلعت ليه واللي بتكون انه هيتجوز قريب، وشايف ان ده القدر وشايفين في انه هيتجوزوا من دن وعلشان كده بيتضايق وبيمشي على طول، فهنا دن بتتابع شين وبتكون متضايقه منها جدا وعاوزه تنتقم منها، والبنت دي بتيجي وبتكون مش طايقاها اصلا وعايزه تعملها بقسوه، وبتندلها وبتروح ترمي المشروب على الارض وعايزاه تمسحه وتحرجها من تاني علشان هي في الاول وفي الاخر بتشتغل عندها، ولما شين بتمسح البنت البومه دي بتزود وبتسخر منها وبتعرفها في ان مون ودهونغ مش ليها، وشين بتفضل ماسكه نفسها بالعافيه، بس لما بتزود في احراجها بتفتكر كلام مون ليها في انها مش قليله، وبتقوم تهددها انها بلاش تقلل من اي حد علشان ممكن تموتها في اي وقت، والله اعلم حياتها تكون ازاي بعدين، وبتخاف وبتروح لدهونغ على طول اللي بيرفض يدافع عنها علشان هي كانت غلطانه برضه، وبيكون واقف في صف شين المره دي، والكل بيتصدم ومون بيشوف ده وبيزعل طبعا، انا يو بيتكلم على ان شين محظوظه علشان في اتنين بيحبوها كده، وبتروح تتقابل مع مون وبيتكلموا معاها انها تستقر ولا لا بما ان دهونغ معجب بها للدرجه دي، وده بيضايق مون وبيمشي على طول، وعلشان كده بتروح وراه بتتاسف لها على عملته، ولما بيمشي بتمسكه وبتعرفه انها مش بتحب دهونغ، وبتقول من جواها انها بتحبه هو، وهو شايف انها بتعمل كده عشان تستغله زي ما امه عملت، وبيحرجها وعايزه تركز في العمل وخلاص وبيمشي، وبتكون شايفه في انها كانت غلطانه جدا، فانا مون بيفكر في اللي عمله وهونغ بيروح له وبيعرفها انه قل مشاعره ليها فيعمل ايه بقى، وعاوز يتراجع عنها علشان هو يهتم بيها بما انه بيكرهها وبيضايقه، وعلشان كده بيروح يضربه وبيقرر يطلع قدام الناس، ومون بيجري وراه وعاوز يضربه اصلا، والكل بيشوف ده وبيتصدم بشكل كبير علشان ماسكين في بعض، وشين بتشوف ده وشين بيروح يضربوا كل واحد هي عايزاه، وشين بتفكر في انها عملت كده عشان يرجع طبيعته من تاني، فبيروح وبيكون متألم وبيلوم على عملته، فبتعرفوا انه ازاي مدير تنفيذي وبتصرف بأنانية كده وعاوزاه يتصرف بأنانية معاها بس مش مع هونغ، وبيتضايق عليه عشان هي في صفه وبيفضل يتجادلوا ومش عاوزاه انها تقف معاه دايما طالما هو معاه
معاها كانت كده، وبيكون مش عاوزة تقلل من نفسها قدامه وبتتضايق عليه وبتمشي على طول، وبيتعب من راسه من الخبطة دي. فبيعدي الوقت وبتتقابل مع هونغ وتشو، وبيكون عاوز يقابلها في الاستوديو في مرة وبتوافق. فنامون بيكون بيشرب كتير بعد اللي حصل، وبيقول ان مرتبك برضه من اللي حصل عشان هو عاوز يتقرب منها ومش عارف يعمل ده خالص، ومش عارف يعمل ايه علشان يعبر عن حبه، وبيكون سكران حرفيا ومش طايق هونغ خالص. فهنا شين بتقابل ليلي تشو وعايزة تعرف ايه علاقتها مع مونو، ودهونغ بيكون نايم. فبتعرفها انها مش عارفة علشان هو راجل غامض جدا. فبتعرفها في ان مون ما عندوش كل حاجة، خصوصا انه نشأ من غير ام ومش مستقر عاطفيا، وعايزاه تحبه وتكون جنبه. وبتصدمها انها هي ام مون اصلا وسابته من هو صغير، وكان بيتقال عليها سندريلا الفقيرة اللي بتغوي الرجالة من زمان، وبانت انها قليلة قدام ابنها وعلشان كده قررت تمشي. وده بعد ما فشلت انها تبقى ام كويسة، خصوصا ان امها في القانون اتهمتها انها على علاقة مع شخص تاني وما كانش واثق فيها، وقررت تمشي حتى من غير ما تعرف تحمي ابنها. ومن بعد ما مشى قررت انها تبقى اقوى من الاول ويبقى معاها السلطة والمال عشان ترجع ابنها، بس شايفة في انها اتأخرت جدا والاوان فات خلاص على ده، وبتبكي. وان دلوقتي مون بيخوف اكتر من اي شخص، وبتبكي اكتر وبتقول انه اكيد بيكره الايام دي ومش حاسة انها حتى هتقدر تطلب منه مسامحتها اصلا. فبتقترح عليها انها تروح وتكلمه علشان مون طيب جدا. فبتعرف ان ما عندهاش الشجاعة لده. وهنا شين بتمشي وبتكون عرفت لمون ما عندوش ثقة في حد ومش قادر يحب، وبتكون مش عارفة تعرفه ولا لا اصلا، وبتقرر تروح تشرب. فنامون بيكون سكران على الاخر وبيعترف بحبه لشين وبتأسف لها على اي حاجة، وبيكون متخيلها عمود الكهرباء. فبيعدي اليوم مع شين اللي بتروح وهي فرحانة لمون، وبتقرر انها تساعده وبتتعامل معاه بلطف كبير للدرجة اللي بتخليه مستغرب. فقوم بيروح يتضايق عليه علشان شرب مشروب عميل مهم، بس ناشين بتقف في صفه في اي موقف بيعدي عليه، وبتكون عايزة تريحه وتأكله وبيطلب منها اي حاجة. فهنا لما هيو بيكون مش عاوز يفضل ماسك المظلة عشان شايف انه مجنون، بتيجي وبتدافع عنه وبتكون بتنحاز ليه في اكتر من طريقة، وعلشان كده بيقرر انه ياخدها معاه. وبتكون قررت تقرب منه وبتدعي على وجبة وهي اللي هتعمل ده، وبتتفق معاه واستغراب من مون من كل ده اصلا. فبنروح لسجين وهي في المشفى وبتسمع زميلها بتتكلم على هون اللي هيطلب الارتباط ببنت، وبتريق عليها، بس انه بيراسلها عشان يتقابلوا على السطح. وبتطلع بتلاقي انه بيتقدم ليها وعاوز يبدا معاه من جديد، رغم انه اختها ضربته جدا. وبتعرف انها عايزه تعيش مع شخص يقدرها ويتحمل المسؤوليه، وبيروح يشغل لها الاغاني وبيغني لها بنفسه، بس بيكون بيغني راب. وبيطلب منها الارتباط اصلا وده بيعجبها، وبتروح تغني معاه وبيفضلوا يغنوا هما الاثنين. وبتقرر انها توافق عليه في النهايه وبيحضنوا بعض هما الاثنين. فبنيجي لعزومه شين لمون على وجبه في المطعم الكويس ده، وبتكون عايزه تتكلم معاه، بس لما تجمع قوتها شويه ومش عايزه يفضل عايش ومفكر غلط حتى لو هيتألم بسبب ده. ومن هنا ليلة شو بتيجي وبيستغرب، واللي بتكون هي امه، وبتقرر تمشي عشان لازم يتكلموا مع بعض هما الاثنين. وبالفعل بتسيبهم لوحدهم وبتكون مخبيه نفسها، وبتتأسف ليه وهي بتبكي، وبتعرف انها امه وانها حاسه باحراج لما بتقول له كده، وبتكشف وشها ليه. واول ما بيشوفها بيفتكر وقت ما كان بيجري وراها وبتكون مشت وكانت عايزه ترجع له، وتتأسف ليه وبيفتكر كل الاحداث اللي كانت بينهم وبيبكي، وبيكون مش قادر يمسك نفسه خالص، وبيقول انه مش محتاج لأم، بس بتعرفوا انها جايه عشان تصلح كل حاجه وما كانتش مفكره في انها تأذى. والحانه ما دخلتش في علاقه غراميه ولا كانت هتخطفه، وبيكون شايف انها تكذب اصلا، وبيعرف انه ممكن ينسى علاقتها وخطفه، بس ليه كذبت عليه لما قالت انها بتحبه هو وابوه وانه معانه بسببها، علشان في النهايه شايف انها انانيه فضلت نفسها عليه هو وابوه. وبتكون جايه عشان تتأسف ولازم يصدقها، بس في الحقيقه بيرفض وبيسيبها وبيمشي، وهي بتفضل تبكي كتير. فبيفتكر نفسه زمان وقت ما كان طفل وكان عايز امه وبيبكي، وده نفس اللي حصل. وشين بتروح له وهو بيبكي وبيزعق فيها علشان هي بتكذب ودي مش ام، وازاي تيجي ليه بعد تركه السنين دي كلها وخلته يعني كده طول عمره. فشين بتدافع عنها علشان دي ظروف، وجت شين بتحبه فبيعرفها في ان الحب مش موجود اصلا، وعلشان كده بتقرر شين انها تحضنه وهو بيبكي، وبتهون عليه ومش عايزاه يقول اي حاجه علشان الحب مش كلام بيتفهم، دي مشاعر في القلب ودي همه، فازاي مش هتكون بتحبه يعني. وبتخليه يبكي وبيفتكر هو صغير، وبتخيل شين وهي جنبه وقتها، وبتخليه يبكي اكتر من الاول، وبيقرر يسيبه مظله، ودي الاول مره تحصل اصلا، وبيقرر يحضنها هو كمان، وبيفضلوا يبكوا سوا علشان الحب بيفضل موجود في القلب دايما. والجزء بيخلص على هنا. فيا ترى مون هيقبل بامه ويدخل في علاقه مع شين ولا لا؟ ده نعرفه الجزء الجاي، تابعونا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان تتابعوا الجزء الجاي. سلام.